هكذا أيها الإخوة الأعزاء مياه هذه البئر مياه صالحة للشرب، فنسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل البركة لكل من ساهم من قريب أو بعيد بإحراز هذا الحدث التاريخي، هذا الحدث العظيم. شكرا تركيا، شكرا إيديا، شكرا تركيا، شكرا إيديا، شكرا تركيا، شكرا إيديا. رشوا فوق رشوا فوق على نسأل الله تبارك وتعالى أن يبارك لدولة تركيا، آمين، وأن يوفقها، آمين، وأن يسدد خطاها، ويوفق الجمعية الدولية للمثلثة أن يكتب لها العزة ويكتب المثوبة والأجر العظيم، ويسقي كل من في الجمعية بحوض الكوثر بيده الشريفة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم.